باشا انت جاي تصلح كل حاجه. الواد ما بيبصليش، هو عنده شهر يا ست بيبص لك يعمل بيك ايه؟ مش شايفك اصلا، هو شايف سواد يعني. طب بما ان التلفزيونات والموبايلات، هل ده سبب مثلا من التوحد؟ ايه الاعراض بقى اللي انا تظهر عليه عشان ابدا اقول ان هو ده توحد، وان ده مختلف فعلا، وان في مشكله، وابدا احل المشكله دي ازاي؟ هو بالفعل زي ما احنا اتكلمنا، هو في اعراض محدده وواضحه. انا لما هبدا الاحظها مع الطفل هبدا اقول لا، انا هنا عندي مشكله. الجزء الاول والاساسي في الاعراض اللي ممكن تظهر عند الطفل هي القصور او العجز في المعاملات او التعاملات الاجتماعيه والعاطفيه عند الطفل. الطفل بيكون عنده صعوبه في فهم اللغه واستيعاب اللغه، صعوبة ان هو يطلب شيء معين. الطفل الطبيعي بيقدر يشاور على الحاجة اللي هو عايزها، بيقدر يروح وياخد الشيء اللي هو عايزه، حتى ولو كان مازال صغير في سن سنة او في سن 9 شهور كمان او اكتر او سنة ونص. الطفل المصاب باضطراب طيف التوحد لا، هو عنده حاجة اسمها الإشارة. هو بيمسك ايد الام ويشاور بيها على الشيء اللي هو عايزه، بيمسك ايد الاب ويشاور بيه، ما يقدرش هو يشاور بنفسه بصباع ايده يعني على دي اقول ان الطرف. هي علامه تخليني ابدا اشك. هي دي من ضمن حاجات كمان تغيير في نبرة الكلام نفسه. تعبير الطفل نفسه بنسميه مونوتونس. الطفل نفسه في نبرة واحدة ما فيهاش أي تغيير، ممكن يتكلم بصوت بطيء أو بنبرة كلام بطيئة جدا أو بصوت عالي جدا، وهو بيكون مش مدرك هو أنا ليه بتكلم. هو ما بيكونش عارف. إحنا لما بنتكلم بصوت عالي أنا عارف أنا بتكلم بصوت عالي، لكن كل اللي حواليك بيكونوا عارفين ان الطفل ده صوته، هو صوته عالي ليه كده، هو ليه بيزعق كده. هو مش عارف يا جماعه انتوا بتقولوا ايه اصلا. لكن احنا كل الناس اللي حواليه ملاحظه ان الطفل عنده اختلاف في نبره الصوت، عنده اختلاف في التون، في درجه الصوت نفسه، في ارتفاع الصوت، في واعتقد شده ما الصوت. بيستحملوش الصوت العالي. انا بشوفها في المسلسلات، كان لسه في مسلسل عن التوحد بالظبط، قريب. المسلسل اللي هو هو حالة خاصة. يعني اولا الصوت العالي يروح يعمل كده اللي هو ايه، انا مش عايز صوت عالي بس ولما يجي حد مثلا يلمسه ولا حاجه، فقصه اللمس وقصه الصوت دي فعلا موجوده عند كل الاطفال اللي هو زي ما قلنا، هي دي هتنقلنا لفكرة اضطراب طيف التوحد. هو ليه اسمه طيف التوحد؟ هو زي ما قلنا ان الاعراض كلها بتشمل طيف كبير قوي متشعب وغير محدد بشكل واضح للاعراض. مش 1+1=2. بالظبط، يعني مش مريض سكر تشخيصه بالقياس عملنا تحليل كذا، عملت تحليل يبقى شخصته. مش مريض ضغط، انا قست الضغط مرتين 3 مرات وكشفت وعملت اشعه يبقى خلاص تم تشخيصه المشكله في القلب، المشكله في الضغط. لا، هو طفل التوحد بيتم الملاحظه على مدار فترات طويله وتسجيل الملاحظات ومتابعه دوريه عشان اقدر اشخص بشكل واضح اضطراب طيف التوحد. ومن هنا بتيجي كلمه طيف التوحد. الطيف ده بيشمل مجموعة كبيرة قوي من الألوان والأعراض اللي بتبقى موجودة عند الطفل التوحد. انا كده فهمت ليه انت اعترضت لما قلت لك التوحد. احنا محتاجين ان هي نصلح طيف توحد، نصلح المفاهيم. فعلا. طب هي قصة تأخر الكلام ده علامة من علامات التوحد؟ هو ده جزء واضح يعني. هو مش لازم يكون موجود عند كل الأطفال، ولكن وجود تأخر الكلام عند الطفل ممكن يشير لاحتمالية تشخيص الطفل باضطراب طيف التوحد. ده كمان واصلة معايا ان انا في ناس قالت لي معلومة ان هو التأخر النمو الحركي ده برضو حاجة بتخليني اشك في توحد. يعني هو مثلا سنه 2 دلوقتي وما مشيش لغاية دلوقتي، فابدا اشك ان هو هل الجزئيه دي صح ولا؟ هو احنا في البدايه الاول محتاجين نستبعد، يعني لو الطفل عنده مشكله سواء في المشي او الحركه او الكلام، لازم في الاول نستبعد اي مشكله عضويه، ما نستبعد اي نقص في الفيتامينات، اي مشكله في العظام، في المفاصل، في الجسور، اي مشكله في اللسان نفسه، مشكله ادت لتاخر الكلام، مشكله جراحيه، اي مشكله عضويه نفسها موجوده عند الطفل. بعد استبعادها هنبدأ نعيد تاني تقييم الطفل ونرتب الاحتمالات التشخيصية المحتملة للطفل ده. بس انت معايا ان الموضوع زاد الفترة الأخيرة خالص. هو الموضوع زاد بسبب زيادة يمكن التوعية شوية، والناس بدأت يبقى عندها وعي أكتر عن المرض. الميديا والسوشيال ميديا والمسلسلات والتلفزيون بدأت تتكلم كتير
الناس بدأت تطلب معلومات وتوعية أكتر. طب بما ان التلفزيونات والموبايلات، هل ده سبب مثلا من التوحد؟